وبالنسبه للنزله الكحه، ما ننساش انني نشارك معكم هذا السيرو اللي نفعني بزاف في العلاج ديال الكحه، و اون بليس نفعني حتى الالتهاب ديال الحلق، حيت فيه لوكاليبتوس، الفيتامين سي، البروبوليس، كيقوي حتى المناعه. بالنسبه اللي بغاو يقويو المناعه ديالهم في هذا البرد هذا، ياخذوا هاد فورماكس، راه صالح للوليدات الصغار وحتى الكبار، وفيه 200 مل، راه حجم عائلي.